النهاردة يوم جديد ويوم مختلف وفطار في مكان اسمه ماكس جريل. ماكس جريل في سيدي بشر على البحر. يلا بينا أوريكم المكان ده شكله عامل ازاي ومختلف قد ايه عن باقي الأماكن الكتير اللي أنا روحتها خلال شهر رمضان. طلعنا بقى الدور اللي فوق وأحلى حاجة إن هما كان عندهم ترابيزات تكفي عدد أفراد كبير جدًا، وكمان كانوا مجهزين كل حاجة قبل الفطار، الأطباق والعصاير، ده غير طبعًا إن هما عندهم kids area عشان خاطر لو معاكم أطفال تقدروا تفطروا براحتكم وتسيبوهم هما يلعبوا في الkids area براحتهم. ده غير كمان إن هم عاملين جو خيمة رمضانية جميلة جدًا، كل المكان متزين بحاجة رمضان، وتعالوا بقى أوريكم أول حاجة عندنا في الأكل بتاعنا، وطبعًا السلطة اللي تفتح النفس اللي قدامنا دي، كل أنواع السلطات. المختلف النهارده في ماكس جريل إن إحنا الفطار بتاعنا open buffet وكمان السلطة open buffet. وهنا بقى صواني الأكل السخنة اللي فيها كل أنواع الأكل وفيها تنوع رهيب من الأكل. تعالوا بقى أوريكم هنا المندي وكمان هنا صينية السي فود الرائعة. وطبعا سي فود يبقى رز الصيادية ومعايا هنا الرز بالشعرية ومعاها البامية وهنا شوية محاشي واو بجد. المكرونة الريد صوص اللي عليها جبنة ودي كمان كانت البطاطس البيوريه ومعايا هنا الكوسة بالبشاميل والأكلة الحلوة دي تحلو بشوية الكفتة العظمة دول. وهنا كانت المفاجأة إن النهاردة من ضمن المنيو بتاعنا كان فيه خروف. الخروف ده بيتشال منه بصوا اللحمة مستوية ازاي، حاجة كده أكتر من رائعة بشوية. بصوا أنا هوريكم شكل اللحمة دلوقتي عامل ازاي، مغري جدا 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 واللحمة زبدة بجد وتحفة. رحت اتكلمت مع الشيف بقى عشان أعرف هو أنا مفروض آخد من إيه وإيه لأ. قال لي لأ، أنت هنا بتاخد من كل حاجة. أول بقى ما عرفت من الشيف إن أنا هاخد من كل حاجة قمت رايح جايب الطبق بتاعي وقلت له بقى دوقني بقى المندي الجميل ده. وبدأت أحط الرز كده معاه وبعدين قلت له طاجن السي فود المغري ده أنا لازم أدوقه. فبدأت أحط كده سي فود وطالما حطيت سي فود يبقى لازم أحط الرز الصيادية. يا أكيلة الناس اللي بتحب الأكل الجري على ماكس جريل بجد هتتبسطوا جدا وهتاكلوا كميات حلوة قوي. وهنا بقى الرز اللي بالشعرية وطبعا طالما الرز بالشعرية يبقى هحط معاه طبعا البامية بتاعته. عشاق المحاشي بقى يلا بينا نختار كل انواع المحاشي اللي نفسنا فيها. ما اعتقدش ان انا ممكن اروح افطر في مكان يقدر يوفر لي كل انواع الاكل اللي قدامنا اللي احنا شايفينها دي. خش بقى على الباستا والحتة الايطالي بقى اللي موجودة كده. هناخد مع بعض كده مكرونة ريد صوص وهي اوريدي عليها صوص جبنة كده من فوق. ودي بقى البطاطس البيوريه اللي تقريبا من اكتر الحاجات اللي حبيتها في ماكس جريل. وفي حاجات تانية كتير. وكمان هنا الكوسة اللي بالبشاميل. طبعا انا اول واحد فواخد وش القفص زي ما بيقولوا، بس هو الصينية كلها بجد شكلها مغري جدا جدا جدا. ودخلت على قلبي وحياتي كلها الكفتة اللي شكلها بجد حلو جدا ولسه هندوق مع بعض وهنقول كل حاجة. وهنا بقى القنبلة بتاعتنا الخروف اللي زي ما انتوا شايفين اللحمة بتاعته مستوية خالص والعظم بتاعها بيطلع منها كده بكل سهولة. هيقطع لي بقى حتة منها زي ما هيعمل مع كل الناس وهيديني بقى حتة اللحمة اللي قدامكم الجميلة دي علشان خاطر أحلى فطار في ماكس جريل بجد. الطبق مليان جدا وحلو قوي. ويلا بينا بقى علشان ناخد الشوربة بتاعتنا. اخترت شوربة الكريمة، كان في نوعين من الشوربة اخترت أنا بقى شوربة الكريمة ويلا بينا ناكل. وهنا بقى أنا عملت الطبق بتاعي وبدأنا نشرب العناب، وأحلى حاجة فيه إن هو كان شبه اللي سعيد بيعمله في البيت، سكره مظبوط جدا. قلنا بقى يلا بينا نبتدي نفطر، وأول حاجة بدأنا بيها هي شوربة كريمة الفراخ، كانت فظيعة. من الحاجات اللي أنا باحب أبتدي بيها الأكل عمومًا الشوربة. وهي الشوربة عندهم كانت مميزة، كان ليها تيست كده مختلف. ودي من الحاجات اللي عجبتني فيها بصراحة. وأحلى حاجة فيها إن هما كمان كانوا حاطين فيها مشروم، وأنا بحب المشروم جدا جدا جدا. نخش بقى على أكتر حاجة مميزة في ماكس جريل وهي السلطة. السلطة بجد بتاعتهم بجد حلوة جدًا. ده الكول سلو، أنا من الحاجات اللي باعشقها الكول سلو. وهنا بقى سلطة البنجر من أكتر السلطات اللي أنا بحبها جدا، ودايما بطلبها ما بروح أي مكان. كانت فظيعة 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 بجد، تحفة. مش عايزة أقولكوا السلطات بتاعتهم عاملة ازاي. تعالوا بقى أوريكم الطبق
تاني مرة. الطبق بجد فيه كل خيارات الأكل اللي ممكن تتخيلوها، بجد كل الأكيلة يلا روحوا افطروا في مطعم ماكس جريل، هتتبسطوا أوي هناك. كمية الأكل اللي موجودة حلوة أوي، وهنشوف مع بعض دلوقتي تيست الأكل حاجة حاجة كده على مهلنا، كل حاجة طعمها ايه بالظبط وايه المميز عندهم. طبعا بدأت بالمندي، هو على فكرة مستوي جدا وحلو أوي أوي أوي. من الحاجات اللي أنا حبيتها عندهم مندي الفراخ ده، بجد حاجة جميلة جدا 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 ومميز أوي. مميز كمان إن هو يكون موجود في اوبن بوفيه بصراحة. وهنا نبتدي بقى مع بعض تاني بالبطاطس البيوريه. يمكن كنت قلت رأيي عليها من كتر ما هي عجبتني من ساعة الصينية الأولانية خالص. هي بجد من الحاجات الحلوة أوي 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 عند ماكس جريل، ومميزة جدا. وعلشان هي مميزة كده وطعمها حلو، لازم طبعا أدوق منها فاطمة. انتوا عارفين طالما دوقت فاطمة يبقى دي أكتر حاجة عجبتني. أنا بالنسبة لي من أكتر الحاجات اللي باحبها جدًا وكانت تحفة. طبعًا بقى نيجي بقى إيه لأهم حاجة أنا باحبها، هي المحاشي. دُقت الكرنب بتاعهم كان رهيب، وكده بقى كمان هاقوم ضايقة بقى إيه البتنجانية دي. لأ، لأ، مش عايزة أقول لكم المحشي بتاعهم بجد عامل إزاي. أنا الصراحة من أكتر الحاجات اللي بتخلّيني أقيّم أي مكان هو المحاشي، إن أنا مش بيعجبني أي محشي، بجد كان طعمه فظيع. قالت لي إن البتنجانة حلوة أوي، فقررت إن أنا أدوقها بصراحة، وفعلا كان طعمها لذيذ جدا. والكوسة بتاعتهم حلوة جدًا ومتحبّشة بطريقة فظيعة. يعني المحشي بجد حلو أوي، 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 أوي. يعني لازم أمّا تروحوا بجد يعني لازم تدوقوا المحشي، ما ينفعش طبقكم يبقى خالي من المحشي. أحلى حاجة يا فاطمة في الموضوع إن الطبق هيكون فيه كل حاجة. الشيف قال لي إن إحنا مش بنسيب حد، مش بندوقه كل حاجة. وهنا بقى طبعا عارفين الحركة المعتادة، كفتة، طحينة، ويلا بينا. هنا أيوة، أيوة، يا نهار أبيض، بجد تحفة، بجد جميلة جدًا. أنا مبسوط أوي بالتيست بتاع الكفتة مع الطحينة، طبعًا الحركة المعتادة بتاعتي في أي أكلة كفتة. الطحينة بتاعتهم كمان مميزة عشان أنا من عشاق الطحينة، فالطحينة بتاعتهم مميزة جدًا. قُلت بقى هنا طبعًا آجي أدوق الخضار المفضل بتاعي، البامية مع الرز بالشعرية. أنا بالنسبة لي كانت حلوة أوي، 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 لإن ده طبعًا الخضار اللي أنا أكتر خضار باحبه، بس هي بجد كانت فظيعة. تعالي بقى كده يا إسراء عشان أنا عايز أوريهم اللحمة اللي قدامي الضاني الخروف دي. بصوا أنا ما لقيتش حل تاني غير إن أنا أكلها بالشكل ده، شوكة وسكينة مش نافع خالص. انتوا يعني أنا بجد مش عارف أوصف لكم لحظة السعادة اللي أنا فيها. فاطمة ما بتاكلش لحمة عموما. وخصوصًا اللحمة الضاني، بس هي الصراحة كانت حلوة. لأ، كانت حلوة وكانت مستوية زبدة وكانت ريحتها ما فيهاش ريحة الخروف اللي إحنا عارفينها. والseafood بقى طبعًا أكتر حاجة، ده كان طاجن سُبيت يا جماعة. أنا باحب السُبيت جدًا، أخدته بقى كده مع الرز الصيادية. لا، لأ، روعة. الseafood بتاعهم في حتة تانية، بجد حلو أوي، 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 وطعمه مضبوط والبهارات مضبوطة، كل حاجة بجد لأ، مضبوطة على الآخر. بجد المكان مميز جدا، ودي برضو الكوسة اللي بالبشاميل، وبجد كان طعمها حلو قوي. أنا لو هقيم المكان ده هقيمه بجد 10 من 10. وانتي؟ هادّي له برضه 10/10. بجد كلكم يلا جري حالا على مطعم ماكس جريل، افطروا هناك وبجد هتتبسطوا جدا. الاكل جميل، الاستاف حلو جدا، المكان نضيف قوي. نشوفكم في فلوج جديد، وماكس جريل في سيدي بشر على البحر. باي باي، باي. باي.